المهم خوتي، طوموبيلات قلنا كيما قلنا لكم، صلوا عليه. هاي الماتيز 850 اورو، 3000 اورو. بيكاسو هذيك اللي 6000. البيام، المهم هذه 5000، 100 مليون مرسيدس. المهم قلت لكم خاوتي زادوا الاسعار شويه. هذه المازدا خاوتي 4200، تقريبا 95 مليون. هذه خاوتي ثاني بيام، هذه دير 4150. هاي لك خاوتي منا معناتها ثاني 95 مليون. كاينين طوموبيلات راهم اسعار تاعهم عاديين، لكن كاين طوموبيلات كيما هذه 7000 A3، 7900 معناتها خاوتي 7900، حب يقول 160 مليون، 170 مليون. اللهم صل عليك يا رسول الله، صلوا عليه. وعنده الحبات الخشان من خاوتي، هذه ب74,000، مليار ونص. وعنده CLC 63 AMG، عنده ال matériel. هذه كيما هذه البي ام X4 28,000 اورو، 2015 diesel automatique، 28,000، تقريبا 600 مليون. عنده ال matériel الخشين وعنده ال matériel الرقيق. وشنو قلت لكم الاسعار زادوا، هذه ما فيهاش السعر. هذه وهذا الغول هذا V8 دير 33,000 اورو، 33,000 اورو ما عندها تقريبا 700 مليون. وتجد هذه ما فيهاش السعر، ما فيهاش السعر. بيام ما فيهاش السعر، اللي ما فيهمش السعر الله غالب، ما نقدروش نقول لكم السعر. اللهم صل عليك يا رسول الله. هذه فيها السعر شحال؟ 20,000 اورو، 400 مليون، 2010 diesel automatique. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله.